كل سنة وانتم طيبين وكل عام وانتم بخير. يا اخوانا، ما قلنا لكم الشربوت ده ما تشربوه؟ الواحد تقول له عيدكم مبارك، يقول لك البركة في الجميع. الواحد يقعد يصوت السنة كلها، بس تجي أيام العيد يشبكك العفو والعافية. يا زول، لا عفو لا عافية، بل بس وقدام. دي بايرة قالوا لك مشت لدكتور نفسي، قالت له والله أنا مشكلتي بتعلق بالناس سريع، أي زول بيتكلم معاي بتعلق بيه. قال لها المشكلة دي واجهتك من 200؟ قالت له والله ما عارفة يا حبي. عزيزي المشاهد، والله الفلس ظاهر في وشك. ها، في واحدة فسخت خطوبتها في العيد ده، قال لا فسخت خطوبتك مالك؟ قالت الزول ده عينه حارة. قال لهم في عرس اختي قال لي وشك اصفر وناعم زي الترمس لما نمرق قشرتها. ها، تاني يوم قالت وشي كله اتملى حبوب. جا شافه قال لي وشك بقى زي ملكة الحلبة. ما قالت سنتين بعالج في وشي، يوم جلقاني قالت محننة فيها اصبعي والحنة يا دوب حمراء. قال لي حنة اصبعك زي قشة الكبريت ده. اصبعي تورم فيهم وقامت فيه نشرة. قالت قام قال لي شاف اصبعي، قام قال لي اصبعك مورم كده زي بلح الشاربوت. اخويا اشترى للعيد البنطلون المشرط داك، نظام انه موضة. قام صحى الصباح لقى لك حبوبتي خيطته. اسرارك هتفضل اسرارك جواي، ما بقول لزول، لكن لو جاتني من مصدر تاني ما بخليها جواي، بفتها بمرقها. حرامي اتصل لبرنامج ميس ما يطلبه المستمعون، قال المذيع امبارح لقيت لي شنطة وفيها 4 حويشات وفيها سلسل وفيها 50,000 دولار. المذيع قام قال له يا سلام يا أخي، أحييك وحيي الأمانة بتاعتك، هتوديها الشرطة طوالي ولا هتجيب الشنطة مبنى الإذاعة هنا؟ قام المسطول قال له لا يا أستاذ، شكلك فهمتني غلط، أنا عاوز أهدي الأغنية لسيد الشنطة ده، تعيش أنت ويدوم خيرك. قال لك واحد بخيل بخيل بخالة شديدة خلاص، تلقى لك أولاده راقدين في الغرفة ومشغلين المروحة، حتى لك فيهم دقة دقة. المرة جت سألته وقالت له مالك داقيهم؟ قال لها معقولة؟ هم 3 مشغلين المروحة في نمرة 5. والله يا اخوانا الناس دي بقت قاعدة على الهبشة. أمس في واحدة علقت لي في بوست حقي، قام خطيبة خش لي قال لي انت منو؟ قلت له انا جاي من قطر وقروشي مطر وانت الان في خطر. مني مش براسل فيني في الماسنجر وقال لك الراجل تعال شندي. نفسي يكون انا وحظي في غرفة مقفولة ومعي خرطوش.